لله على سلامتك يا اغا، ان شاء الله ما تكون تأذيت. الله يسلمك، لا ما صار لي شيء، ما شاء الله عنك، نيشانك تمام. انا خدامك يا اغا. قل اكلت؟ الشباب ما قصروا، الله يديم فضلك وعزك علينا يا اغا. فضل الله لك ابني، فضل الله. الله يخليك يا اغا. قل لي، عاوز شيء؟ لازمك شيء؟ من بعد امرك يا اغا، بس كنت حاب اعرف لامتى بدي بهون؟ داخلك معك. سلامة معرفتك يا اغا، انا طوال عمري عايش بالبرية وما بعرف يعني اعيش هون. بسيطة بسيطة، لا ان شاء الله حنخلصك من الحبسة بأقرب وقت، ما بنطول. كتر خيرك يا اغا، كتر خيرك. خير الله، خير الله، ونصيبك راح يصلك لعند منك لهون. رضاك علي هي اجرتي ونصيبي يا اغا. ان شاء الله. الله معك يا اغا، الله معك. الباب. شو اوامرك يا اغا؟ ابني، هذا الرجال مو متعود على الخنقه والحبسه، بدي اياك تريحه. امرك يا اغا. فوت لجوا اخنقه. انا واصل على الخان، خلص ايدك والحقني. على راسي يا اغا. أهلين. لك يا جماعة الآغا قال لي. ايه والآغا قال لي كمان. أبوك يتخيش شو بدي؟ أمرك يا آغا. لا تنسوا تطهروا الغرفة. يلا يلا، في حدا؟ صباح الخير يا عمو. والله عجبوني مكدوساتي، قلت لحالي إذا ما فيها سئلة باكل لي صحن مكدوس. والله وعملها الآغا. ولو ولو يا أفندي، نحن لما بنقول بنفعل. خلص خلصت، هي يومين وجاي لعند منك الفرمان لهون على الشام، الأنسي أفندي والي الشام. لك أهلين بالآغا. ميت أهلين. الحقيقة وعدت ووفيت. مو لعيونك، بس بدنا جماعتك باسطنبول يتلعلعوا لهم شوي. قول إن شاء الله. إن شاء الله. عود. وهلا يا فتحي أفندي، قلنا عندك حفلة على كيف كيفك ها؟ إيه مو تكرم عيونكم. حمزة آغا، خلي جماعتك من بكره يحطوا ايدهم على خان الدكة، حاكم ايدهم مو اخذة غير على القلايع وبس. يا رجال رجالك يا افندي، ولو مفطومين على القلعة، بس لعيونك شو اللي بدك اياه بيحضر، شو بدك بيساووا. يا هالربع يا وجوه الخير، تراني للحز متردد. ها يا شيخ، اقول وانا اخوك. قول يا مجحم، وش وراك؟ اشوف اننا ننطقهم ونخلص منهم، والذهب اللي خذيناه يكفي ويزيد. وش رايكم يا جماعة؟ ليش ما نسمعهم؟ واذا ظل عندهم ذهب احنا ولا بي. ونعم الراي يا اخويا مناح، ونعم الراي يا مهاوش. سم يا شيخ. بالعجل دز لي ورا شوام خلنا نشوفه. تامر يا عمي. فستقي؟ شو هالاسم هاد؟ يمكن لانه لون عيوني فستقي. ورجيني لونهم اسود. شو بعرفني؟ هن من صغرتي بينادوا لي فستقي وانا برد عليهم. قولي على قامتي، الله يجبر على خاطرك. كيف مغيا؟ ما يهمك يا عمو. هروب هروب هروب، الله يوفقك. قولي على قامتي. مين يا أخي؟ تحية أختي، حمزة آغا بعتكم هالكم غرض. إن شاء الله بتسلم لي يا آغا. ها يا أبو كرم، أريدك تحكي الصدق. الله وكيلك يا شيخ، الله وكيلك، أنا آغا القلعة بالشام. وليه متخفي مثل الحريم وطاشش بالبراري؟ الله يلعن ساعة الغفلة. يا مهاوش. سمي يا شيخ. فك ايدين ابو كرو. تامر يا عمي. قوم يا ولد. قرب يا ابو كرو. هات ايديك خلينا نشوف. خلي وجوه الخير تشوف. لا بالله يا شيخ، ما هي ايدين فلاح. هي مجحم، ما بيها اثار للتعب. هذه ايدين واحد بعمره ما قضب فاس، ايدين بيضة ما شافت الشمس. تعال يا ابو كرو، تعال اقعد هان جنبي. كتر خيرك يا شيخ، كتر خيرك. وخيرك. اقول يا ابو كرو. قول. ترى هاي قدام الربع، هن قبلناك واحد من العشيرة. والله يا ابو كرو، الله على الخواف. لا اله الا الله. انا عندي حكي كثير مهم، بس انت لو تسمعني يا شيخ. قول، اسمعك. خير ان شاء الله. باين خير ان شاء الله يا رب. ان شاء الله. عود شرب شاي. يلا. ايش فرمان التثبيت؟ اجا سيدي، لا حول ولا قوة. مو معقول، يعني كل شيء عملناه وكل شيء دفعته راح هيك بلاش. يا فتحي يا فندي، صحيح الشغلة مو سهلة علينا كلياتنا، بس وحياة شواربك كل هالحكي بلا طعمي. هذا الكلام اللي بينقال فتحي افندي، دخيلك شو ابن العظم باشا، شقفة باشا بس. الشام إلنا وبإيدنا ورجالنا. بكفي يا أخا، بكفي. بترجاكم يا أخوات، بترجاكم اتركوني، بدي ضل لحالي شوي. ايه مثل بدك. بخاطرك يا فندي. السلام عليكم. شرف. هيك ها، من شان الأرزالة اللي كانت لساناتهم عم تلعلع يمين وشمال. إيه بس هي بدها فرحة، فرحة كبيرة يا جناب الباشا. تكرم عيونكم، بس بدها همة يا أخوات، همة رجال. لعيون أحلى وزير بالسلطنة كلياتها. الهمة موجودة يا باشا، مو ناقص غير نضبضب جماعتنا شوي وساعتها رح تشوف الدالاتية شو رح يعملوا. هات لشوف شو عندك يا عجمي. والله لا اعمل عمايل يا باشا والله. يو هلا ما في غير انت وسيدك وبنتك بالبيت، شو لزومه كل هالمقدور؟ يو شو فكرك عم نساوي إلنا؟ لكلمين لدكاكين السوق الطويل، عم نشتغل بإجرتنا حق لقمتنا. وقديش عم تبيعوا المطربة؟ بدك تقول يعني هذا شي 3-4 مصريات بس؟ نعمة كريم، نعمة كريم. الله معك. السلام عليكم. وعليكم السلام، امور اخي. قديش هداك المطربان اخي؟ 5 قروش. اوف، ليش غالي هالقد؟ الله وكيلك واقف علي بأرض بقرشين و9 مصريات. طيب شو قولك بيعك هذا المطربان بقرشين والمربح حلال زلال إلك؟ عمي أنا ببيع ما بشتري. بس أنا عم ربحك فيه منيحة. الله غنانا عمي. براعيك أخي حلي عنا الله يرضى عليك. إيه والله ما لي حالي عنك لتشتري. إيه علي الطلاق ما بيفوت محلي. إيه معناتها بدك تطلق. يا ناس يا عالم تطلق يا عم. حرامي. شو لسه ما خلصنا؟ الله يوفقك. كرمال حضرة سيدنا غواص، لك هات لبوس ايدك. انت لا تتدخلي، وانت الثانية تحركي قدامي لشوف. سليم، خير يا ابي، شو في؟ انت لا تتدخل اذا مالك رجال. يا ابي، ايش كان فادية زعلتك بشي؟ بقلع لك عيونها. اكثر من هيك زعل ما عاد فيه، ولك التينة اللي ما بتظلل على غيرها اقطعها والعان شرشة كمان. لك يا ابي شو لزوم الحكي هذا؟ من شان العبرة. لا حول ولا قوة الا، انا ما بدي اولاد يا ابي، انا ما بدي اولاد، خلايق يا ناس يا عالم يا هو، انا ما بدي اولاد، ومالك علي يمين ايش كان وجاني ولد لحتى اشخطوا على البلوعه ووزعوا على الجيران، منيح. وهالمخلوقة ما لها قاعدة عندها بالبيت. انا وياها يا ابي، انا وياها. انبسطتي يا خانم؟ وقعتي بين الاب وابنه؟ هذا بدك اياه انت، ما هيك؟ سليم برضاي عليك لا تروح، بوس ايدك لك ولدي لا تروح، ابوك قلبه طيب بكره بيروح. ولا يهمك يا عمو، نزل على وشك حقيقي. دربي سد ما يرد، ياخذ ما يجيب، وقت تصير رجال ابقى ارجع على البيت. هو منين بده يعرفكم يوم؟ منين بده يعرفنا؟ منين بده يعرفنا؟ لك يا ابني كل عيلة معروف شغلها مبين. والله ما بعرف يا يوم، بس أنا لما شفت الفريق هيك طاش الدم براسي. لك يا فستقي الله يرضى على اسمك، نحن رضيانين هيك، كتر خير الله. ما بصير يوم، شو هالحكي ها؟ حسبي الله ونعم الوكيل، الله يمضي هالنهار على خير. خير يوم خير ولا يهمك، والله العظيم اللي بيرميك بوردة لأصبغ بدنه بالدم. شو مفكرة أنت؟ ايه قالوا عنك. لا يوم لا، جربيني جربيني وشوفي مين هو الفستقي، وحياة عيونك الشام كلها بقلبها بعصاي. ايه روح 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 ناولني سطل المي السخنة من المطبخ. يا وجوه الخير يا هالربع، اخونا بكره يشوف ان ندز جماعه من يمنا يعرفون السالفه ويعاودون. اقول يا شيخ. قول. اخاف الجماعه اللي ندزها ما يرجع منها احد، تعرف بيننا وبين اشوام. نبعتهم متخفين يا جماعه. ايه ويفوتون على الشام متخفين خرس وما يحجون ولا كلمه. ترى كلامك زين يا شلاش، انا رايي ما لزوم لهالسوالف. يا جماعة الذهب اللي مدفون بالقلعة جبال جبال. طيب منبعت صباح. يجوز ما يرجع ويخبر عنا. حينها ما نخلص من الغزو. لك شو عم تحكوا يا جماعة؟ ما حدا بيسترجي يقرب على العشيرة، رجالها معروفين وصيتهم واصل لآخر الدنيا. أنا من رأيي أبو كرو ندز لهم صباح، وبكرة بس يخبر الباشا رح تشوف شو رح يعمل. وليه يخبر الباشا؟ يا جماعة انتوا لسه لا بتعرفوا قيمتي ولا بتعرفوا مين أنا. لله يا آغا نعرف، والشور شور. بأمرك يا جناب الباشا. وبتعملي جرد لمصروفات الولاية من أول السنة لهلأ. مع مصروفات جنابكم يا باشا؟ ايه نعم، مع مصروفاتي كاملة. بأمرك يا باشا. وبتحضر لي حالك على جردة الحج. بس هي لسه بكير عليه يا جناب الباشا. بعرف بدي كل شيء يكون جاهز قبل ما أطلع على هالجردة. إن شاء الله بعد بكرة بالكتير بتكون بين إيدين جنابكم. هلا روح أنت. شوف كيف بده يدبر حاله دفتر دارنا المبشل. معلمي فياض؟ ايه. أنا رح بشرها، أنت كملي شغلك. حاضر. قلت لحالي بكون اشتقتوا لي. فياض، اي شبكن؟ كأنكم شايفين قدامكم آغا العفاريت بذات نفسه. لا ايوه، شو هالحكي؟ الحمد لله على سلامتك. هيك على الناشف، ما بمرقة والسما زرقاء. شو هالحكي هاد؟ عيد هيك. ابو حبسي، انت ترد لنا بريشاي على الحاري. على راسي، بس تخلص الشغله اللي بين ايدي. قلت لك روح ولا كلامي ما بيتنى. طيب خلي حدا من الشباب يرده، بعدين انا بلقمه. إيه لا، ما في غيرك حريمه هون، منشان هيك بدك تخدمنا كلياتنا. لك شبك رايح جاي مثل الدجاجة المو عرفانة وين بدها تبيض. الله يسامحك، الله يسامحك. واللي بيحب الحبيب يخلي، صلوا على الحبيب. ولا عشاء؟ على عيني، عيوني شيخي. هات لشوف عشرة غرفة. اوف، وشو بدك تعمل فيهم؟ ولا الا خليهم رطلين. لا ما حزرت، الخبز غليان شيخنا. ولا مسطول، لما بيغلى الخبز ما بتنخصر واحد الناس. هات لشوف، هات رطلين كيكي. هات عمي هات، قديش بدك؟ رغيفين؟ هات رغيفين يا ولد. تفضل عمي تفضل، اهلا وسهلا. بعيك ولا بعيك انت وياه، بعيك كيكي. اهلين شيخنا. اهلين. بتقول له لمعلمك هالحسنات هي بكره بلاقيها قدامه كلياتها، بعدين مو جاي انا اشحت خبز، جاي احمل تقل عنك وعنه، فهمت ولا؟ عن جد ما بسترجي، قل له انت. ايه انا بقول له هات الخبزات. ما بقدر، صدقني ما بقدر، الرطل صاير ب20 مصرية. ان شاء الله عمرك ما تقدر. كريم لا تخلي زيك لشوف، وما بتنزل على حصانك لتصل لاسطنبول. امرك يا افندينا. خبيها منيح. خدامك افندينا. وبتقول له للقزلار اغا فتحي افندي بيسلم عليك وبده الجواب بسرعه. صار افندينا. وحسك عينك حدا يدرى او يشم خبر عن الرساله، والا ما بتلوم الا نفسك. امرك افندينا. روح ارتاح هلا، وبكره من شقه الضوء بتتكل على الله. صار افندينا. السلام عليكم. الله معك. بس انا يا شيخ كيكي عم ادفع الزكاة وماني مقصر. اغا كل ما بتزيد الله من فوق بيزيد لك، يحذرك الحسنة عند الله بقد ب10 امثالها، ولا الا كومايات كومايات محسوبة اغا محسوبة. هات تبوس مسبحتك يا شيخ كيكي. انت ليش ما رحت دغري لعند صاحب الفرن؟ لانه اجير عندك، وانا ما بحب احكي غير مع الروس الكبيرة. عجبك عجبك، ما عجبك كيكي. يا شيخ كيكي هو صاحب الفرن مو انا، الفرن له شيتو مو شيتي. بعرف هالشي، بس في مين يكسر له راسه؟ انت معلمه وخرجيته منك. خلص تكرم عينك، تكرم عينتينك يا شيخ كيكي. هلا ببعث هرم منه كسر لك راسه، ايديه ورجليه كمان غيره. لك في يتامى كثير بتدعي لك اغا، والشام مليانه معترين، بقى شوف قديش في خلق رح تدعي لك. لك شو يا شيخ كيكي عم تسمعني حتى فرق خبز يعني عم طالعوا الناس كل يوم؟ لك مو بس كل يوم، كل أذان وكل ركعة وكل سجدة وكله بتلاقيه قدامها. وين؟ عند اللي عينه ما بتغمض ولا تنام، عند الله. ايه عند الله، محسوبة عند الله، كله عند الله، كله محسوب عند الله. فاطو، لك فاطو، هاتي حشوة المكدوس من عندك. ايه امي. عليك شو تقيل. خدي خليكي امي انا بفتحه. خلي عنك وليه؟ عدي. مين يا اخي؟ رجال حمزة آغا يا اختي. خير شو في؟ الآغا عازمكم على الغدا عنده الجمعة الجاية. ماشي الحال، بس يجي سيدي ببقى بخبره. رح يبعث لكم العرباية بعد صلاة الجمعة مشان توصلكم. ماشي الحال يا أخي، مع السلامة. والله ما حدا رح يجيب من المصايب غيرك انت يا وش المصايب. شو وين الزباين؟ كأنه ما في شغل. ايه والله دائر الحال هالكم يوم، الاغوات علقانين ببعض والناس الثانية ما معها تاكل، منين بدهم يجوا الزباين يعني؟ والله شي بيضيق خلق، كل بغيبوا عن الخان شهرين ثلاثة برجع بلاقي حاله وهيك واقف. إيه مو معقولة. والله شوفت عينك شو طالع بإيدنا نساوي؟ انت لا تساوي شي، انا رح ساوي، وحياة عينك لرجع لك الخان مزهزه اكثر من الاول. سيدي بيكون كتر خيرك. سلمون، اوضاعك مو عاجبتني. شلون يعني؟ ما فيني شي؟ ايه ما فيكي شي، ماشي الحال. وشو بده منا الآغا كمان؟ ما بعرف، يمكن عزيمة عادية. عادية ما؟ لك الله يلعن هالعمر اللي كله شقة وخوف وتعتير. خير يا رجال، شو بك؟ لسه بدها شبك يا بنت الحلال. شوفي احكي، غليت لي قلبي. اللي مثلنا باله حكي، باله صوت، حتى إذا بده يتوجع ما بيطلع صوته. إن جاي يحط مزربانة بعلقه ويسكت. يو بعيد الشر عن قلبك، ليش هيك عم تحكي؟ احكي شوفي. لك هذا حامد أبو ضايل خان عنا. ايه شو بو؟ هذا ابن الحرام عملني شغلته وعملته. كل ما دق كنت من الجراح حريمي وخدامي وزرباوي واشكال الوان. حاجتك حاجة يا نور عيني، اهدى يا ماما. لا يا روحي، مليون وقتلة أحلى قبضاي والله. يا أهلين. سلام على الرجال. سلام. قال في قبضاي هون اسمه حامد، شلون بقدر اشوفه؟ شو بدك؟ انت؟ قلنا شو طلبك؟ بدي القبضاي حامد. ليكو قدامك، هذا القبضاي حامد. ها يبين عليه شرشوح القبضايات. ها زين كلامك ولا؟ اللي عم تقوله لا؟ تعال شوف. اخ. وهي بوسة مشان نتعرف على بعضنا أكثر، وهي تعليمة مشان تتذكرني كل ما طلعت من المراية. هلا خلينا نصفي حساب عمك أبو حبسي. دخيلك دخيلك. وين البطايات؟ لسه في رجال هون بالخان؟ رجال يقول اه. شوف انت وياه وياه، علي ما علي، بيقرب على عمي ابو حبسه اقسم بالله العظيم لقمته بشواربه مثل الدجاجة، واللي بيقول له محلى الكحل بعينك لبلبس عيونه بالرصاص. اوعك تروح هيك ولا هيك، ها بتروح بوشك على سرايا الباب، تسلموا الرسالة وبتنتظر منه الرد. بأمرك يا اغا. يا اخوي صباح لا تخذلنا، لا تخذلنا. ابشر يا امير ابشر، صباح ما بيخون، صباح بيعجبك. والنعم والله والنعم منك. قوام ها لازم تكون بالشام قبل طلوع الضوء، ولسانك بالغروب. بأمرك اغا. والرسالة بتخبيها منيح. ولو برجع لك انا يا اغا. السلام عليكم. تمام الله. وعليكم السلام ورحمة الله. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أمان الله. سهلة سهلة يا أخوي الصباح. تفضلوا يا هالربع. تفضلوا. ولي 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 على قامتي، ولي على قامتك يا ام حبسه، ولي على حظي المعتر. شكيتك لله يا فستي، شكيتك لله. اي والله العظيم كان بده اياها. وعمك ابو حبسه ما حسبت حسابه بنوب بنوب، ما فكرت شو بده يصير فيه بعدين. قسما بالله العظيم اللي بيمد ايده على عمي ابو حبسه لطربق الشام فوق راسه. قلت لك ما حدا بيقرب على عمي ابو حبسه وانا موجود. وانت موجود ما اختلفنا، بس انت ما حتضل بلزقه على طول. شو بيعرفني علي الجيرة؟ لما سمعته امبارح بالليل عم يبكي تمنيت الارض تنشق وتبلعني. وقليلة زلة الرجال يوم وقليلة. شوف يا ابني، الله يرضى على اسمك، بكفي المشاكل اللي عملت لي اياها لحد هلا. بقى الله يخليك. فهمت عليك يا مو، خلاص رح روح، بس بدي منك شغلتين وبعد منها ما بقى تشوفي خلقتي بحياتك. احكي. وغيره؟ رضاكي. رح جيب لك صحن المكدوس. دعيلنا يوم، دعيلنا. المكدوس. يا أهل الشام يكون بعلمكم إنه غرارة القمح صارت ب30 مصرية، ورطل الخبز ب10 مصريات، وكل 25 مصرية بقرش بدل ال20 مصرية. يا أهل الشام، يا جماعة والله أخي أنا مقايس عن حالي، لحقوني لإلكم. شو علي شو علي شو علي شو علي شو علي شو علي. شو علي. ابن خضير صار له شيء؟ يا ستي قال شافوه هربان من فوق الاساطيح ورافع لك هالانباز لصدره وعم ينطوط من اسطوح لاسطوح مثل القطاط. والله قاضي والله. عن اذنك معلمتي. ايه روحي على شغلك، الله معك. كبرت فوزية ها؟ شلفنت. لك يا على عيونك ان شاء الله، البنت لساتها صغيرة بتبكي على رغيف الخبز، شبك شو صار لك؟ طلعوا عيونك طلعوا. صغيرة ما وين الكيف؟ شايفة ايديك فاضيين، ليش ما جبت معك؟ ما جبت لأنه سعره غليان كتير وناطط بالعلالي. يو وليش بقى؟ لأنه استلمه صاحبك الآغا. الآغا حمزة؟ لا ابنه قاعود، عم بيقولوا بالسوق ما حدا جاب على البلد لا برشامة ولا معجونة إلا عن طريق الآغا قاعود. ايه شو ايه؟ لازم ندبره، وخصوصي لساته فريخ، ريشاته ما طلعوا مثل العالم والناس. ايه بس هيك رح ينخرب بيتنا. ايه لا، هن بيرفعوا سعر كيفهم ونحن بنرفع سعر كيفنا. ودخلك بيضلوا يجوا؟ اللي معه حابب ينبسط اهلا وسهلا، واللي ما معه بيحفظ الصرماية. وهو رجع دلوقتي. ليش؟ فلس، ما فضل معه فلوس، يمكن يشتغل بالتجارة في طرابلس، وبعدين بعد ما فلس وبقى على الحديدة رجع ينكد علينا عيشتنا أكثر مما هي منكدة. ايوه دخلك عارف اني عم نام هون بالخان؟ لا معقول؟ ماشي الحال بس ليطيب جرحي. بس انت تفوق تصحى تتحرك. دخلك كأنه الخان بيدخل مصاري منيح معي. اوه بلاوي مطر سيل، بس اليومين دول الحال واقف شوية. يعني هو انت بتسأل ليه؟ لا ما في شيء، بس عم اقول لحالي ليش رجع فياض. صحيح صحيح، رجع للسبب ده نفسه. يعني بتعرف انه الخان ده بيدخلوه كبارية البلد، أغوات الميدان، ساروجة وفتح الدفتردار و يا أسود يا أسود. لا يا شباب، يا شباب ما بيجوز هيك، مو جاي نسرق. وين يا مطيات؟ لا يا شباب، يا شباب، لا لا احنا جايين نسرق، لا احنا جايين ناكل لبنتنا بالحلال. الدالاتية بل بالبلد؟ اي نعم يا افندي، وهن اللي نفذوا للقاضي من بين ايدين الناس. ورجالكم وين كانوا يا اغا؟ كيف يخلوهم يصلوا لنص البلد؟ إيه ما شافون الا نواحي المحكمة. وين حمزة اغا؟ صار عنده علم، عم يحل مشكلة بالميدان، ما بقى ليجي. ماشي الحال، بنستناه ليجي. بس هيك ما بصير يا اغا، ما بصير بنوب. جماعتكم اكبر واقوى جماعة بالبلد، وانا عم بدفع من جيبتي، من شان شو؟ مو من شان هيك عسرة؟ طول بالك فتحي يا افندي، بالتأني السلامة. بدك الصدق؟ نحن كمان طاش حجرنا. معك حق، كلنا طاش حجرنا. هيك لكان. يعني يا اغا هيك راح تبهدلت اخونا ببلاش؟ خطاي خطاي قبضاي ما تبهدل لك عمي، فهمت علي؟ الله وكيلك يا اغا، اخذني غدر. لا غدر ولا غير غدر، شغلة باينة. أشكرة أشكرة خبر، زلمة علم عليك، ختم عليك وانت مالك قده. طيب يا اغا، نحن ما بدنا شيء من ابو حبسه، بس يقلنا مين هو الرجال. الله وكيلكم يا ابو حبسه، ما له دخل عمي، ما له دخل. الله وكيلكم ما بعرفه يا جماعة. يا ابو حبسه خلصنا بقى، خلصي جماعة مصدقينك، ما هيك؟ أنا بأمرك يا أغا. إيه خلص خلصت مرة بقى، دفنها دفنها بأرضها وانساها. قصة انتهت، خلصنا ما بدنا مشاكل. بأمرك يا آغا. ايوه هيك بدي اياك، الله يرضى عليك. اخي تنقل لي ابو حبسه لغير اوضة، لغير اوضة. ايوه يلا. ان شاء الله يكون انتهت على هيك. شايف لك الخان بده نفض من فوق لتحت. سوي اللي بدك اياه. ولازمنا زباين جداد. وانت كبرتي ما عدتي خرج شغل. نعم سيدي، شو تفضلت؟ ما عم تشوفي وشك بالمراية، مشان هيك الزباين عم يطفشوا. هلا عم تمزح معلم فياض ولا عم تحكي عن جد؟ لا عم امزح، ايش بكي؟ ايه بلا هذا المزح الغليظ. ما حلك تشبعي؟ بكفي انت تاكل وتشبع، شو بدك فيني؟ شو بدنا بالحكي؟ كبرتي يا سلمون. وانت الثاني حلك الطيب بقى، قوم خلصنا. ايش كان بدك؟ هلا بحمل حالي وبمشي. لك مو هيك قصدي، ليش ما عم تفهم علي؟ انت ما عم بعرف. لك بدي اياك توقف على رجليك، اعتبرني حرمه وعم تستجير فيك. شو قلت؟ طولي بالك بس لطيب بعرف اتفاهم مع الكلب. لك امتى بدك تطيب؟ لك امتى؟ خلص سايري هلا، تحملي. ما عم بقدر، رح يطقني، رح يجنني، شو سوي؟ تفضل خذ كل. دخيلك طعميه بلكي بيطيب بسرعة وبيقوم. شنو؟ مالها المعلمة؟ يعني ما بتعرف مالها؟ هاد مالها المعلمة. ولا يهمك ولا يهمك، انت كل ديل عاملاهم فوزية مخصوص خصوصي علشانك. كل. خلصنا بقى يا مخلوقة، خلصنا. خليني أعرف الزهرة. لك بكرة بس يصير رجال يوعى على حاله وما بتلاقي إلا عم بدق الباب ويقول لي يابي طلقتها. لك تضربي انت والعيشة، الله يسدوا قابليتك مثل ما سديتي قابليتي. لك تضربي الصبح بكي والمساء بكي والظهر بكي، لك تضربي انت وابنك حريمات على بعض. تضرب العيشة مع التنطاق ولو. علي الطلاق من حريمي الشلفي، ما بيباتوا الليلة بالشام وانا حمزة يا اغا. شو هالحكي هاد؟ طول بالك يا اغا، طول بالك. ما بدها طولة بال عمي، ما بدها شغلة زادت عن حدها وكبرت كثير. اقعد واهدى، خلينا نفكر شو بدنا نعمل. فكروا فكروا انتم يا افندي، الله يرضى عليك، انا بعرف شو بدي اعمل. لك روح الحقه قبل ما يعمل له شي شغله نندم عليها. ما في خواص، اذا ركب راسه الدنيا كلها ما عاد ترجعه. باين تطاقى معك الحكاية شيخنا. جيبوا لي مرة. وشو بدك بالمرة شيخي؟ لك المرة خبزة ودفا وعفا. يلا قوام جيب لي مرة، بدي مرة، لك كي جيب لي مرة. شيخي طلبت خبزة وعطيناك، بقى منين بدنا نجيب لك مرة؟ ها؟ من عند معلمك. لك زراعة.